بسم الله السلام عليكم. Donc Inch'Allah غنبداو l'exercice 7 على بركة الله نبداو. Soit T1 et T2, deux tableaux de N1 et N2 entiers triés par ordre croissant. Ok. Écrire un programme qui lie les deux tableaux et les fusionne dans un tableau T3 par ordre croissant, en gardant une seule occurrence de chaque élément de ce tableau. Il faut exploiter le fait que les deux tableaux sont triés pour construire le tableau trié T3. Bien, donc شنو نطلب منا؟ لاحظوا معايا بدينا هاد ليكزومبل. Par exemple عندي واحد tableau T1 bien sûr fait 3 éléments, tableau T2 fait 5 éléments. Mais bien sûr راهم déjà مرتبين. OK, donc triés à ordre croissant. Bien, يعني هنا -8 -2 6 -1 0 4 6 8. Bien, شنو مطلوب مني؟ انني نكري واحد troisième tableau T3 وغنشد تو سامبلومون هاد لي دو طابلو وغندير لهم بيان سور غنخليهم في هاد بيان سور غنرجعهم في هاد تي 3 وغنخلي هاد تي 3 تا هو يكون تريي او ميم طون رد البال لي زيليمون اللي معاودين باغ اكزومبل هنا 6 ما خصنيش نعاودو في تي 3 دو فوا غنديرو مره واحده تو سامبلومون. دونك هذا بيان سور هو ليكزارسيس ديالنا. بيان سور ليكزارسيس شويه ساهل. هنا ديجا يعني مساعد ان غيعطيوك يعني لي طابلو تي 1 والطابلو تي 2 ديجا مكريين. مي تو سامبلومون انا غنحاول ندير واحد الفونكسيون ديال الترياج، يعني كنتري واحد الطابلو. اوكي، بس بيان سور عاد من بعد نخدموا ليكزارسيس ديالنا. كنتمنى تكون الفكره وصلت. يعني غنطلب من الجاتور يعطيني ان 1 و ان 2 يعمر لي تي 1 و تي 2 وانا غندير لهم الترياج. اوكي، دونك انا غنتري طابلو تي 1 و تي 2 صافي. بيان، دونك على بركه الله نبداو. بيان سور باش نوريكم لا ميثود كيفاش غنتريي، درت لكم بيان سور هاد الطابلو. باغ اكزومبل تصوروا معايا هاد الطابلو. هاد الطابلو بغيت ندير ليه الترياج، دونك بغيت نتريي. دونك تو سامبلومون لاحظوا معايا شنو غندير. لا ميثود ديالي فاسيل. شنو هو؟ تو سامبلومون انني غادي نبوزي باغ اكزومبل واحد لانديس اي ايكالا 0 باغ اكزومبل، وغادي ندير واحد لانديس اخر جي. اوكي، هاد جي غيبدا ليا من اي بليس 1، غيبدا لي من اي بليس 1 jusqu'à bien sûr la fin ديال الطابلو، c'est-à-dire tout simplement par exemple هنا n. on pose par exemple هنا عندنا هو n l'élément numéro n ولا n-. اوكي بيان، دونك شنو غندير؟ غنشد هذا غنفيكسي وغنولي نقارن بهاد لانديس جي مع توت بيان سور هاد اي غنقارن مع توت لي زانديس اللي غيكونوا بيان سور جي، وغنشوف نقلب على المين في هادو غنجي نحطو هنا. سيتادير هنا المين تو سامبلومون دون سو كا شنو هو المين؟ تو سامبلومون المين هو 2 ايكال 2. يعني في هاد الحاله اشنو غادي نجي ندير؟ تو سامبلومون غنجي هنا غنكريي 2. كيفاش درت لها؟ 5 غنقارنو مع 6، شكون اللي صغير؟ 5 صغر من 6. بيان، حبس. عاوتاني 5 غنقارنو مع 8، 5 صغر من 8. بيان، 5 غنقارنو مع 6، شكون اللي كبر؟ شكون اللي صغر؟ 5. دونك غنخلي 5. 5 غنقارنو مع 2، شكون اللي صغر؟ 2. دونك غندير لا بيرميتاسيون، يعني 5 غيولي ايسي و 2 غتولي ايسي. اوكي بيان، لا ميم مانيير عاوتاني غيولي اي يولي هنا، اي غيولي هنايا. دونك اي غيولي هنا، يعني اي يولي في هذه الحاله ايكالا 1. دونك نفس الشيء بيان سور 2 صافي تحيدات ولات هنا بلاصه 5. اوكي، وهنا بيان سور 5 تحيدات ولات بلاصه 2. متفقين؟ بيان، نفس الشيء غادي نقارن دابا 6 مع 8 ومع 7 ومع 6 ومع 5. 6 هو الصغر من 8. وي صاي خليها 6 مع 7. وي 6 صغر من 7. 6 مع 6 بيان سور 6 هو ايكال، خليها ماشي مشكل. 6 هو صغر من 5 نو. دونك في هذه الحاله بيان سور غندير كذلك لا بيرميتاسيون، يعني هنا تو سامبلومون غتولي هنا 5 ويسي تولي 6. باغ هنا بعدا نكملوا الطابلو ديالنا. هنا بيان سور 6 ici بيان سور ici غتكون 8 ici 7 ici 6. اوكي بيان، هنا بيان سور 5 وهذا دونك نحاول نكتبهم مزيان. اوكي بيان، دونك قلنا تو سامبلومون اي قلت هنا غنولي نقارن 6 مع لي زوطخ اليمون. اوكي دونك 6 قلنا دابا غندير بيرميتاسيون هادي مع هادي، يعني تو سامبلومون هنا غتولي عندي هنا 2 غتبقى، هنا غتولي 5 وهنا غتولي 6. وي ونو؟ بيان، ولي زوطخ اليمون غيبقاو نفسهم هنا، يعني 7 وهنا 6. متفقين؟
دونك صاي دونك يعني هادي دونك هادو معرفتش اش كيداو لي صغار هنا. اوكي بيان. دونك نفس الشيء غيولي دابا هاد المره اي غيولي ايسي، يعني اي يولي ايكالا 2. اوكي دونك اي يولي ايكالا 2. غنولي نقارن بيان سور 8 مع لي زوطخ ايليمون اللي غيكونوا من بعد، يعني 8 مع 7 مع 6 ومع 6 ونقلب على المين فيهم. اوكي دونك لاحظوا معايا، يعني هنا 2 غتبقى بلاصتها، 5 غتبقى بلاصتها، هنا 8 غنقارنها مع 7، واش 8 صغار من 7؟ شنو غتولي يعني هنا 7 وهنا 8. عاوتاني غتكون هنا تولي 7 7 غنقارنها مع 6 6 صغار من 7 دونك غتولي هنا 7 وهنا غتولي 6. عاوتاني غتولي 6 غنقارنها مع 6 دونك بيان سور غتبقى 6 هنا. اوكي بيان. دونك من بعد ابخي يعني نفس البروسيدور غنبقى نعاود، هنا تولي اي ايكالا 3 وغاوتاني غنقارن 8 مع 7 ومع 6 والمين ديالهم غنحطو هنا اكسيتيرا، غندير نفس العمليه. دونك هذا بيان سور هو الميثود ديالي، انا كيجيني هذا هو اسهل ميثود. متفقين؟ دونك نديرو بيان سور هاد الميثود ديالنا. دونك بيان سور الفونكسيون ديالو غتكون دو تو فويد، يعني غدير لينا تري. اوكي دونك بيان سور بالنسبه لشنو الطابلو بيان سور تي 1 و تي 2 غادي نديكلاريو من بعد. اوكي بيان. دونك تري البارامتر ديالنا بيان سور غيكون طابلو، باغ اكزومبل ندير ايطوال تي كوم سا فيرغول انت ولا ديمونسيون ديالو اولا لا طاي ديالو. ابخي جو سامبلومون غنستعمل دو كونتور، غنسمي باغ اكزومبل اي فيرغول جي، وغنستعمل واحد الفاريابل اخر سميه باغ اكزومبل مين. اوكي هو الفيرغول. بيان. ابخي شنو غندير؟ فور اي غيبدا لي من 0 اي بليس بليس اي انفيريور ستريكتومون ا لا ديمونسيون سيتادير ان. وفي هاد الانتيريور ديال هذا غندير بوكل اخر فور، ولكن هاد الجي يعني غيكون الكونتور هو الجي غيبدا ليا من اي بليس 1، يعني اي بليس 1 جي بليس بليس جي انفيريور ا ان. بيان. ابخي شنو غندير؟ غنولي تو سامبلومون نكومباري لي زيليمون ديال لانديس ديالو اي و لي زيليمون اللي لانديس ديالهم جي. يعني اول حاجه باغ اكزومبل هنا المين باغ اكزومبل هنا فريمون يعني المين تو سامبلومون غادي انيسياليزي من قبل ماشي مشكل. دونك غنشوف تو سامبلومون اف هاد نورمالمون هو ماشي المين، نسميه باغ اكزومبل طومبورير غير غيسالني ولا خليه مين ماشي مشكل. نورمالمون يولي ندير هنا الماكس باغ اكزومبل ندير ماكس حيت يعني غنبدل فيه غنحط فيه الماكس. دونك سي تو سامبلومون تي دو اي الي supérieur strictement à t de g, c'est-à-dire c'est une permutation يعني l'ordre خص يكون croissant. dans ce cas bien sûr اشنو غندير؟ غنشد tout simplement هاد الماكس في هاد الحاله bien sûr غنعطيه هو reçoit t دو i حيت tout simplement t دو i خاص دائما يكون هو المين. اوكي ابخي غنشد هاد t دو i وغنديرو reçoit t de g point virgule, ou bien sûr t de g reçoit max. Ça y est. Donc elle bien sûr هو la méthode ديالنا. Ça y est donc الفونكسيون هي هادي. Donc يعني tout simplement délier le permutation. Bien. Donc tester هادشي tout simplement déclarer par exemple واحد دو طابلو int t1 t2. OK bien sûr طابلو donc غنديرو l'étoile c'est-à-dire غنستعمل لي pointeur. En même temps déclarer les tailles ديالهم يعني n1 virgule n2 point virgule. print f par exemple print f قول لي مثلا دوني 1 n1. اوكي ونخزنو بيان سور سكان اف pourcentage d virgule 1% n1. كذلك غناخد لا ديمونسيون اولا لا طاي ديال t2 يعني ici دوني n2 ونخزنو في n2. اوكي بيان.
ابخي تو سامبلومون غنستعمل واحد البوكل باش ندير رومبليساج، ولا او ميم طون ندير باغ اكزومبل واحد الفونكسيون فويد كدير لي رومبليساج باسكو عندي دو طابلو دونك نستعمل الفونكسيون. بيان سور دوتي فويد غنسميها باغ اكزومبل رومبليساج. اوكي بيان سور تيب غنحتاج بيان سور اولا لي بارامتر باردون غنحتاج بيان سور الطابلو او لا ديمونسيون او لا طاي. دونك بيان سور غنستعمل واحد لانديس اي هنا بيان سور فور غنستعمل واحد البوكل فور اي ايكال زيرو اي بلس اي انفيريور ا ان. دونك غنافيشي لي ميساج printf باغ اكزومبل غنقول لي باغ اكزومبل دوني l'élément numéro pourcentage de t. Bien sûr ici غندير i plus 1 pourquoi parce qu'on غيبدا لي bien sûr i من 0 scan f pourcentage d virgule 1% t دوي. صايي دونك هذا بيان سور هو الرومبليساج ديال الطابلو ديالنا دوني ليليمون نيميرو كوا اي بيان سور نخزنو في هذا. صايي دونك راني بيان رومبليساج ندير كذلك واحد الفونكسيون افيشاج. اوكي دونك نسميها افيشاج. دونك تافيشي لي بيان سور الطابلو ديالي. اوكي دونك غنقول لي ديريكتومون فونكسيون دي باغ اكزومبل ici ندير واحد ليسباس كوم سا وهنا تو سامبلومون تي دو اي ديريكتومون. متفقين؟ بيان ابخي ندير واحد روتور على لين. دونك مثلا نقول لي مثلا قبل ما نبدا يقول لي مثلا print f غنقول لي باغ اكزومبل كوم سا ندير لي بحال هكا افيشاج. دونك واحد روتور على لين روتور على لين. بيان صايي دونك بيان سور هذا بيان سور هو لافيشاج ديالنا. وندير هنا واحد روتور على لين print f باش يسالي لافيشاج print f روتور على لين ندير اونتي سلاش. بيان صايي دونك بيان سور هنا غندير سامبلومون غندير رومبليساج ديريكتومون رومبليساج بيان سور تي 1 فيرغيل ان ا رومبليساج كذلك تي 2 ان 2 مي قبل بيان سور ندير لي واحد الميساج هنا باغ اكزومبل print f دونك كوبي هادي دغيا ندير واحد بوان فيرغيل. اوكي مزيان ملي شفناها. دونك بيان سور نقول ليه saisir les éléments de T1. اوكي بوان فيرغيل وهنا بيان سور نقول لي سيزي لي زيليمون ديال تي. اوكي غير باش يجي ديك لافيشاج مرتب. اوكي باغ اكزومبل ابخي ندير مثلا لافيشاج باغ اكزومبل نقول لي مثلا لافيشاج ديريكتومون نفس لي بارامتر اللي كاينين هنا. لاحظتوا معايا البروسيدور ما كيريتيرنش ليا شي حاجه يعني ديريكتومون كنعيط ليه. اوكي بيان هنا بيان سور تي 2 تي 2 دونك ديروا ليكزيكسيون. دونك دوني ان 1 باغ اكزومبل نعطيه 2 و ان 2 نعطيه 3 دونك سيزير لي زيليمون دو تي 1 باغ اكزومبل 4 7 8 دونك كاين شي بروبليم كاين ici واقيلا. رومبليساج دونك ما بالي حتى شي بروبليم.
نعاود نفيري. وي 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 اتونسيون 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 اتونسيون، نسينا واحد الحاجه مهمه. تي 1 و تي 2 كيفاش ديكلاريناهم؟ بوانتور، يعني خصني ندير لا لوكاسيون ديناميك ديالهم. اتونسيون، يعني ici غندير تي 1 اتونسيون تي 1 او سوا malloc says off اوكي and وبيان سور لو نوم ديال لي زيليمون هو n1 فوا اوكي. هنا بيان سور ندير بيان سور اونتر لي بارونتيز تيب ديال تي 1 c'est-à-dire int étoile اوكي. اي بيان سور لا ميم مانيير بالنسبه لدوزيام طابل. ديروا بالي عفاكم لهادي. هنا بيان سور تي 2 ici تي 2 بيان. دونك دابا غيخدم بيان سور. باردون ici n1 ici ماشي هنا n2 ici ok bien. Donc par exemple 2 3 1 5 8 par exemple 4 6. Donc l'affichage 1 2 bien sûr ديال premier tableau و 8 4 6 ديال deuxième tableau. Bien. Donc on a ندير واحد l'espace فين هو l'affichage comme ça. Bien. Donc après tout simplement غنستعمل la fonction tri. OK. Donc غنستعملوا la fonction tri باش bien sûr نتري T1 و T2 ومن بعد يدير لافيشاج باش نعرفوا بيان سور هاد لا فونكسيون واش غتخدم لي ولا لا. اوكي ابخي غنعاود ندير لافيشاج ديال تي 1 و لافيشاج ديال تي 2. باغ اكزومبل هنا نقول ليه برينت اف، غنقول ليه باغ اكزومبل تي 1 يعني نقول ليه بان راه كنقصد لك هنا طابلو تي 1 افيشاج تي 1. هنا نقول ليه بيان سور افيشاج تي 2. بيان نقدر نديرها كذلك ici بوان فيرغيل ما نساوهمش، دائما كنساوهم. فين هي هنا افيشاج تي 1 افيشاج تي 2 اوكي. فين كذلك هنا بيان سور نقدروا نحيدو هادي ما كاينلاش اوكي. خليو غير غوتو على لين صافي. بيان دونك ديروا ليكزيكسيون فين كاين المشكل. بوان فيرغيل ici دائما كنساها ici بوان فيرغيل نسيتها. par exemple 2 3 1 4 2 5 8. لاحظوا معايا افيشاج تي 1 هو 1 4 افيشاج تي 2 هو 2 5 8 لافيشاج تي 1 هو 1 4 لافيشاج تي 2 هو 2 5 8. شنو وقعت لينا؟ تخيينا بيان سور الطابلو ديالنا اوكي. بيان سور هنا 2 5 8 نورمالمون اصلا عطيتها متخيي دونك نعطيك شي طابلو اللي ما متخييش داكشي ونشوفو واش غادي يخدم لي. باغ اكزومبل 4 5 8 6 9 باغ اكزومبل 2 0. نديرو مثلا هنا 4 5 9 باغ اكزومبل 20 0 اوكي. دونك لاحظوا معايا بيان سور هنا بروميير طابلو هنا دوزيام طابلو والترياج ديال بروميير طابلو هي 2 6 8 9 مزيان و دوزيام طابلو 0 4 5 9 20 تري بيان. دونك دابا نرجعوا بيان سور ليكزارسيس ديالنا. دونك دابا عفاكم ردوا معايا البال في ليكزارسيس ديالنا. شنو مطلوب منا؟ تو سامبلومون يتيزي ليوتيزاتور جوج ديال لي طابلو. انا غندير لهم ترياج ماشي مشكل واخا ما يعطيوش ليا متخيي، انا غندير لهم ترياج. ابخي تو سامبلومون غنخزنهم في طابلو تي 3. غنرد البال لي زيليمون اللي معاودين في تي 1 و تي 2. يعني باغ اكزومبل هنا تي 1 كاينه فيها 6 و تي 2 كاينه فيها 6 ما خصنيش نعاود جوج مرات في تي 3 اوكي. بيان صاي دونك ابخي تو سامبلومون ابخي بيان سور خص يكون ندير لافيشاج باغ اكزومبل ديال تي 3 تو سامبلومون يعني هذا هو الهدف اوكي. بيان دونك كيفاش غنديروا لهادشي؟ لاحظوا معايا مزيان. غنستعمل باغ اكزومبل واحد جوج ديال لي كونتور باغ اكزومبل ولا 3 فيرغيل جي فيرغيل كا 3. هاد اي غنستعملو بالنسبه للبروميير طابلو، جي بالنسبه للدوزيام طابلو، كا بالنسبه للتروازيام طابلو اوكي.
I غنديرو reçoit 0 غنينيسياليزيهم كاملين 0 بوان فيرغيل G reçoit 0 بوان فيرغيل K reçoit 0 بوان فيرغيل اوكي بيان ابخي غنستعمل واحد البوكل باغ اكزومبل واي نستعمل واي بوكوا با واي تو سامبلومون الا كان مثلا اي شوف معايا اي il est inférieur à N1 et en même temps et G او لا او خصهم بيان سور غير وحده فيهم حيت الا كانوا بيان سور سيتادير بجوجهم غيكونوا كبار وي هي هذيك جي انفيريور ا ان 2 لاحظوا معايا عفاكم كيفاش هنا غتردوا معايا البال بيان اي انفيريور ا ان 1 جي انفيريور ا ان 2 مزيان ابخي تو سامبلومون كا حتى هي انيسياليزو زيرو غندير تيست ديالي ديال اش على لي زيليمون ديال بروميير طابلو مع دوزيام طابلو يعني غنقول ليه اف تو سامبلومون لا كان تي دو اي T1 de I, il est inférieur à T2 de I, ok T1 de I, pardon, T2 de G هنايا يعني كل واحد عنده لانديس ديالو في هاد الحالة تو سامبلومون شنو غيدير لي يعني في هاد الحالة خصني نخزن هاد ليليمون اوكي بيان في هاد الحالة غندير واحد الحاجة واللي مهمة وهي انني خصني نتيستي كذلك واش هاد ليليمون مثلا قبل ما نزيدو واش ديجا كاين دونك يعني غندير عاوتاني اف لا كان تو سامبلومون يعني غنستعمل بوكل فور دونك غنستعمل بوكل فور غندير واحد 3 كاتريام كونتور باغ اكزومبل غنسميه ال اوكي بوكوا با دونك ال غيبدا لي من 0 ال inférieur strictement à K L plus ok F tout simplement F là كان هاد T1 de I T1 de I شوف معايا T1 de I égale T3 de K bien sûr هنا K mais attention هنا غنجي نديكلاري bien sûr troisième tableau virgule T3 و bien sûr T3 الماكس ديالو راه هو tout simplement غيكون لا somme ديال N1 N2 يعني tout simplement هنا ici غندير la réservation ديال T3 و bien sûr ici غتكون N1 plus N2 ok bien donc N1 plus N2 bien sûr ici T3 صافي donc bien sûr درت la réservation دونك شنو كندير دابا شنو كندير هاد البوكل هذا علاش غندير هاد التيست هذا غنشوف واش ديجا هذا كاين لا كان تو سامبلومون في هاد الحاله ما خصنيش نزيدو في الطابلو تي 3 يعني الا كان ما خصنيش نزيدو ولا ما كانش خصني نزيدو tout simplement f t1 est égal à t3 k ok donc في هاد الحاله شنو غادي ندير غندير بيان سور ندير هنا واحد لي زاكول باسكو ندير دوز انستركسيون غندير في هاد الحاله باغ اكزومبل سميه تيست reçoit باغ اكزومبل نديرو تي فالور يعني الا كانوا بحال سيتادير 1 الا كانوا 0 سيتادير 0 دونك يعني الا كانوا بحال سيتادير 1 بوان فيرغول و توجور هاد التيست هذا ديما غنينيسياليزي بزيرو يعني ايسي قبل ما يبدا لي لا بوكل غندير تيست وسوا 0 غنجي نديكلاري التيست ديالي في بيان سور في لي بارامتر اولا لي فاريابل باردون بيان سور هو خصكم بلي فاريابل مي اتونسيون غير ردوا البال هذا راه يعني اكزرسيس مهم بزاف اوكي بيان سيتادير ان نلقى مثلا تي 1 ايكال تي 3 صايي غتولي تيست غوسوا 1 اوكي بيان في هذه الحاله بغيت باغ اكزومبل انا يحبس لي بلا ما يبقى يكمل لي غندير بريك اوكي غندير بريك صافي غيحبس اوكي ما بغيتش ندير بريك صافي ما كاينش مشكل في هذه الحاله بيان سور فاش غيكمل التيست ديالي غنقول لي اف الا كان تو سامبلومون تيست ايكالا 0 باسكو دي توجور كتكون لينيسياليزاسيون هي هنا في هذه الحاله بيان سور راه ما لقاش في تي 3 يعني الا ما لقاش خصو يزيدوا ليا في تي 3
يعني في هذه الحالة تو سامبلومون تي 3 دوكا اوكي reçoit T1 de I. اوكي ابخي غيوقع يعني فاش غيخرج لي من هاد الاف غندير لانكريمونطاسيون ديال اي يعني اي بليس و ميم طون غندير لانكريمونطاسيون ديال كا يعني كا بليس كنتمنى تكون الامور واضحه. شوفوا معايا انا غنعاود بتبع عجاله. لاحظوا معايا غنتيستي واش تي 1 دو اي انفيريور ا تي 2 دو اي سي وي تري بيان. دونك في هاد الحاله غندير واحد الفور ديالي. هاد الفور غنتيستي واش اسكو تي 1 دو اي ايكال تي 3 دوكا يعني واش ديجا هاد تي 1 دو اي كاين في سميتو في تي 3 سي كاين ما غنزيدوش لما كانت غنزيدو بيان سور اف لاك ما كان سيتادير تيست ايكال زيرو في هاد الحاله تي 3 دوكا غوسوا تي 1 دو اي وغندير لانكريمونطاسيون بيان سور لانكريمونطاسيون ديال اي ولانكريمونطاسيون ديال كا غتوقع واخا نزيد ولا ما نزيدش غتوقع. بوكو باسكو لا ما زدتش يعني هادشي كيستلزم ان تي 1 دو اي ديجا كاين. كنتمنى تكون الفكره واضحه. هنا بيان سور بالنسبه اف دابا از نفس الشيء غير عافاكم ردوا معايا البال. غندير ثاني نفس الشيء هنايا فور يعني بقات لي تو سامبلومون شنو بقى لي بقات لي تي 1 دو اي سوبيريور و ايكال تي 2 دو جي يعني هاد الحاله غنجي تي 2 متفقين بيان. في هاد الحاله غندير بيان سور ال ايكال 0 ال انفرسكسيون ماكا هنا غندير ال 2 دو جي ايكال دونك تيست هذا اف ايكال 0 دونك هنا غنديرو تي 2 دو جي اوكي ابخي غندير لانكريمونطاسيون ديال جي صاي. دونك بيان سور هكا بيان سور على ما كنعتقد غتكون نهينا بيان سور نهينا الرومبليساج ديال تي 3. باش نشوف غنافيشي تو سامبلومون غنستعمل بيان سور لا بوكل بيان سور او ميم طون هاد الكا شنو هو الكا هو لا طاي ديال تي 3 بكل بساطه يعني تو سامبلومون غنقول ليه افيشاج واي صاي. دونك هادشي كامل هنا ابخي فاش غيكمل لي لا بوكل ابخي غنقول ليه مثلا برانت اف فين هو داك لافيشاج نكوبي هذا ابخي غنافيشي ليه تي 3 اوكي تي 3 يعني هنا ايسي 3 وهنا ايسي شنو غيكون في رايكم كا تو سامبلومون كا صاي. دونك نديرو ليكزيكسيون وي فين كاين المشكل تي 3 تي 3 بوكوا ديجا ديكلاريتو نو وي ما ديكلاريتوش فين هو لا فونكسيون ايسي خصني ندير ايطوال باغ باسكو بوينتور وي بوان فيرغيل ضروري لي زيغور يعني بوان فيرغيل هادشي ضروري شنو اخر بوان فيرغيل اوسي اوكي. دونك عاود ندير ليكزيكسيون دونك دوني ان ا باغ اكزومبل نعطيه 4 ان 2 باغ اكزومبل 5 لي زيليمون ديال تي 1 باغ اكزومبل 9 8 5 moins 2 3 0 par exemple 10 moins 5 4 ok bien sûr l'affichage ديال تي 1 هو l'affichage ديال تي 2 ها هو دار لي لا ترياج ديال تي 1 مزيان دار لي الترياج ديال تي 2 حتى هو مزيان مي بيان سور البوكل ما خدمش لي مي هنا تحبس شنو بغا بغا شي حاجه ولا شنو دونك ما تبلوكا لي علاش تبلوكا واش دوختو ايكال فوريو ان ا تيست البروبليم هنا بيان سور هاد التيست هذا ما خصنيش ندخلو في لابوكل. لابوكل لاحظتو معايا لي زاكولات كاينين هنا يعني هادشي كامل ما خصوش يكون داخل في لابوكل اوكي يعني خصو يكون خارج من لابوكل اتونسيون حيت البوكل الدور ديالو غير كنشوف بيه التيست كنتيستي بيه. هنا نفس الشيء هنا هادو كامل خصهم يكونوا خارج من لابوكل اوكي
متفقين؟ يعني ردوا البال عفاكم معايا ici ايزاكولاد. يعني دائما نشوفوا لي زانسكريبسيون فين كاينين في اين بلوك. اوكي بيان. دونك نعاود ندير ليكزيكسيون. Par exemple 4, par exemple 5. Par exemple, moins 5, 6, 7, 10, 4, moins 2, 0, 1, 6. Ok. Donc, bien sûr, l'affichage de T1 moins 5, 6. 4, bien sûr, moins T1, bien sûr, oui. Trier l'IA. Moins 5, 6, 7, 10. Bien. Triage ديال تي 2 وي موان 2 0 1 4 6 مزيان. تي 3 لاحظوا معايا تي 3 صغير هو موان 5 ها هو. ابري عندنا موان 2 مزيان فغي. 0 0 بيان سور ها هو. 1 ابري 1 بيان سور 1 4 6 6. دونك هاد البروبليم هو اللي ما بغيتش. هاد ليليمون 6 باغ اكزومبل تعاود لي دو فوا. انا ما بغيتش تعاود لي دو فوا، يعني عندنا 6 وعندنا 6 تعاود لي دو فوا، يعني هذا هو البروبليم اللي ما بغيتش. دونك غنعاودو نعالجوه ابري 7 ابري 10. دونك البروبليم عندنا في لا ريبيتيسيون ديال ليليمون. اوكي يعني عندي في هاد التيست البروبليم، عندي في هاد التيست، يعني دائما كنعرف فين عندي البروبليم. بيان دونك هنا اف تي دو اي égale T2K, T2I égale. Dans ce cas-là, test reçoit. يعني كنتيستي بيه واش تو سامبلومون الا كانوا ايكال، يعني ما خصنيش نزيد على زد اف هي هي. باغ اكزومبل ايسي غندير برينت اف باش نتيستي، وغندير ليه مثلا باغ اكزومبل غندير ليه افيشي ليا هاد التيست. اوكي تي سلاش ان تيست غير باش نشوف واش خدام ولا لا. اوكي يعني بحال كون كنتيستي واش خدام ولا لا. نفس الشيء غنديرو هنايا في else ici. اوكي بيان. ونحاول نعطيو لي زيليمون يكونوا متشابهين في لي طابلو 1 و طابلو 2. باغ اكزومبل نعطيه 4 4. باغ اكزومبل ici نعطيه 2 1 3 2. نورمالمون تما عاودتها 1 باغ اكزومبل دوني ليليمون نيميرو 1 1 2 3 5 باغ اكزومبل. دونك نورمالمون شنو تافيشا 1 1 1 1 2 2 2 3 مرات 3 3 5. يعني كي كاينه لا ريبيتيسيون، انا ما بغيتش هاد لا ريبيتيسيون، هي اصلا ما تافيشاش ليا، يعني هاد سميتو هاد التيست ما خدمش. اوكي يعني هاد التيست ما خدمش. علاش ما خدمش؟ غنتعرفوا دابا علاش ما خدمش. علاش ما خدمش؟ حيت هنا خصني ندير ال اتونسيون، هنا ال اي سي ال. لاحظتوا البروبليم فين كاين؟ درت كا ولا كونستونت. كا راه ماشي هو الكونتور، الكونتور راه هو ال اتونسيون ماشي هو كا. يعني باش نعرفوا الفرق، ال هو انا كنحاول بحال هاد الاخطاء نحاول بالعاني نديرهم باش يعني تعلموا معايا، حيت انا ماشي الهدف ديالي نعطيكم كوريكسيون كيف ما قلت لكم، راه كتب لكم PDF ونعطي لكم، مي الهدف ديالي انني نغلط باش تعلموا معايا. متفقين؟ هنا ال حيت ال هو الكونتور في البوكل. اوكي بيان. دونك نعاودو نتيستيو ونحيدو هاد برينت اف حيت بيان سور غادي تافيشي لينا. دونك نديرو ليكزيكسيون. باغ اكزومبل نعطي 5 éléments, l'akhor ta هو par exemple نعطي 6 éléments. par exemple هذا 1 2 3 par exemple 2. ok par exemple 9. ok l'akhor نعطي par exemple 5 3 2 2 4 par exemple et 1 par exemple. لاحظوا معايا دابا هنا وقع لي مشكل 1 0 2 0. وي مزيان وقع. دونك هنا اصلا ما وقعش لي حتى الترياج ديال تي 3 ما وقعتش لي، يعني كاين مشكل. اوكي دونك بيان سور لاحظوا معايا هنا 4 هنا 5 هنا 9 هنا كاين مزيان. هادي ما عرفتش علاش طاها ليا، وهذا حتى هو 3. دونك البروبليم عندي في شي حاجه هنا في تيست T2 de G T2 de G égale T3 de L.
الوغ دونك البروبليم فين كاين؟ دونك نعاود ندير شي اكزيكوسيون بسيطة باش نعرف فين كاين البروبليم. باغ اكزومبل دوز إليمون نعطيه دو. دونك هنا زيرو. وي عرفتو علاش؟ شوفوا بعد هاد النومبر هذا كيكون باغ ديفو في لا ميموار باغ اكزومبل فاش كيتريزيرفي في لاكاس كيكون عامر بي دي زيليمون باغ ديفو باغ اكزومبل زيرو باغ اكزومبل زيرو. اشنو غيوقع؟ تو سامبلومون لاحظوا معايا باغ اكزومبل ici يعني تيست ايكال دونك غياخد ليليمون ولكن تصوروا معايا الا ما خداش غدار لانكريمونطاسيون ديال كا واخا ما خداش يعني تو سامبلومون هنا غنرد البال ولكن لانكريمونطاسيون ديال كا خصها تكون وسط الاف. واش متفقين؟ وسط الاف يعني حتى يتزاد ليليمون في الطابلو عاد باش ندير لانكريمونطاسيون ديال كا. نفس الشيء بالنسبه للاف يعني ici فين هي دونك ici وي ici. متفقين ولا لا؟ كنتمنى تكون الفكره وضحات. يعني تو سامبلومون لانكريمونطاسيون خصها توقع حتى ياخذ يعني الطابلو تنعمرو الطابلو عاد ما ندير لانكريمونطاسيون. يعني هذه تو سامبلومون لاحظوا معايا لي زاكولا شحال امبورطون لوردر ديال لي انسكريبسيون حتى هو امبورطون. لاحظتوا معايا كيفاش يعني الفرق. دونك دابا ان شاء الله غيخدم. دونك نديرو الاكزيكيسيون باغ اكزومبل 5 éléments donc 5 éléments 6 par exemple 9 moins 5 8 2 1. ok. Après, donner l'élément par exemple 5, 9, moins 4. On a par exemple si l'élément par exemple 8, 2 par exemple. On a par exemple 9 par exemple. Ok. Donc là, bien sûr, trialité 1, moins 5, 1, 2, 8, 9. Trialité 2, ok. Moins 4, 2, 5, 8, 9, 9. Bien sûr, ici, ما عاودش لي زيليمون باغ اكزومبل هنا موان 5 موان 4 1 2 8 9 8 9. شنو بقى لي؟ دونك هنا موان 5 موان 4 1 2 5 8 9. بيان سور راه حطوا معايا باغ اكزومبل ايسي 2 كاينه هنا وكاينه هنا. باغ اكزومبل 8 كاينه هنا وكاينه هنا وباغ اكزومبل 9 كاينه هنا وكاينه هنا وكاينه هنا 3 المرات. اوكي. ومع ذلك اختار غير وحده ولكن هاد ليليمون علاش؟ تو سامبلومون باش نعرفوا علاش نرجعوا هنا ونشوفوا علاش. يعني فاش خدا ليليمون دار اوكي ici في لافيشاج ici خصني نورمالمون ندير كا موان 1 ici خصني ندير كا موان 1 ما خصنيش ندير كا. بوركوا ما درتش كا؟ باسكو تو سامبلومون الديمونسيون نورمالمون غادي يكون هو نورمالمون غيكون شحال من اليمون 3. نورمالمون هنا فاش غتزاد ليليمون وي هنا غادي يتزاد وي يعني ici غنبدا ليه باغ اكزومبل من 1 كا reçoit 1 كا reçoit 1 نورمالمون بلاتي نحسبو يعني ان فوا غيلقى اليمون غيت انكريمونتي لو نومبر ديال الكا. يعني كا هو لو نومبر ديال لي زيليمون نورمالمون. نديرو نشوفو نجربو غتبان بيان سور معرفناش بالضبط الكا شحال غيتخزن فيه في الاخر. باغ اكزومبل ايسي نعطي 5 éléments 6 éléments moins 5 2 2 2 1 9 moins 5 باغ اكزومبل دونك يعني نفس البروبليم كتافيشي لي هاد الفالور. يعني باقي البروبليم عندي في لافيشاج مي راه كي بيان سور كدير ترياج او ميم طون ما كياخدش لي زيليمون لي دوبل. اوكي يعني 3 4 5 9 مزيان. اوكي دونك البروبليم باقي عندي في لافيشاج. يعني ici غندير خصوة زيرو ونشوفو هنا البروبليم فين عندي هنا. نشوفو هاد الكا علاش بيان سور الوغ دونك البروبليم بيان سور غادي يشيبنا هاد ليكزارسيس بلي مبغاش يكمل والو. البروبليم دابا انا راه كنفكر معكم دابا في ليكزارسيس يعني شحال هادي ما خدمتو يعني غنشوفو معكم دابا. دونك فين كاين البروبليم؟ نورمالمون انا هادشي اللي كنعتقد يعني لوجيك هادشي هو اللوجيك كا بليس
normalement دابا المشكل في الافيشاج. اوكي دونك الافيشاج هو اللي فيه البروبليم. نعاود ندير ليكزيكسيون، ما عرفتش علاش بالضبط. باغ اكزومبل 4 éléments 4 éléments باغ اكزومبل 2 باغ اكزومبل 1 4 8 باغ اكزومبل 1 2 4 5 8. هو دابا مزيان. دونك فين كان البروبليم؟ 1 2 4 5 8. وي بعض المرات راه البروغرام هو اللي كيغلط. يعني دابا نورمالمون واش كيكون لوجيك، بعض المرات البروغرام كيتسطى. باغ اكزومبل نعطيه 5 ولا نعطيه 7 باغ اكزومبل. دونك مزيان لاحظتوا معايا 1 2 3 5 9. هنا لاحظتوا معايا بان فاش درت تي 3 ما خرجوش لي مثلا تي 2 فيه 7 إليمون و تي مثلا 1 فيه 5 إليمون، ولكن هذا خرج لي غير 5 إليمون. علاش؟ تو سامبلوم باسكو 3 كاينه 2 فوا، 2 كاينه 3 فوا اكسيتيرا. متفقين؟ كاينه لا 4 فوا كاينه، فهمتوا كيفاش 5 حتى كانت سميتو كاينه معاوده هنايا 3 فوا اكسيتيرا. كيفاش بيان سور دارينا الطابلو غندير الديرنيير اكزيكسيون ونحبسوا بيان سور ليكزارسيس. اوكي دونك باغ اكزومبل 7 ونعطيه هنا مثلا 6. ليليمون الاول باغ اكزومبل 5 2 7 9 4 1 3. الاخر نعطيه باغ اكزومبل 9 8 7 6 باغ اكزومبل موان 5 موان 4 2. اوكي دونك تو سامبلومون لاحظتوا معايا هنا بيان سور موان 5 موان 4 1 2 3 4 5 6 7 9 اولا 8 9. بيان دونك صايي. دونك بيان سور كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا ليكزارسيس. عافاكم حاولوا تعاودوا هذا الشيء. تو سامبلومون نحاول نصغر لكم هادشي ربما تبغيو تشوفوا ليكزارسيس كامل. دونك يعني انا غنمشي بشويه وحاولوا تسكانيو. اوكي رومبليساج هادي. ابخي درنا بيان سور لا فونكسيون برينسيبال مين ديكلارينا ان ا ان 2 وبيان سور سيزينا ان او ان 2 لا طاي ديال تي 1 ولا طاي ديال تي 2. ابخي درنا لا ريزيرفاسيون في لا ميموار. اوكي ابخي تو سامبلومون سيزينا لي زيليمون ديال تي 1 بالرومبليساج اي بيان سور كذلك لي زيليمون ديال تي 2 بالرومبليساج لا فونكسيون رومبليساج. ابخي افيشينا التابلو تي 1 وابخي تابلو كذلك تي 2. تخيينا تي 1 وتخيينا تي 2 من بعد عاوتاني افيشيناهم. ابخي تو سامبلومون غنولي نعمر في تي 3 اللي هي بيان سور بحال اللي قلنا لينيون ديال تي 1 و تي 2 لي زيليمون ما يكونوش معاودين. اوكي استعمل بيان سور وايل. هنا بيان سور علاش درت لكم هنا اي انفيريور ان ا او لا جي انفيريور ان 2 سيتادير تو سامبلومون ان هنا واحد الحاجه ما درتهاش خصني نورمالمون نزيدها. بوكو باغ اكزومبل كان مثلا اي كاينه شي حاجه من بعد لي زيليمون اللي كاينين في اي ما كاينينش في الطابلو تي 1. اوكي ولكن يعني ديجا عامرين باغ اكزومبل زيليمون لي صغار. نورمالمون في هذه الحاله خصني نزيد واحد الكونديسيون. اوكي يعني خاص ان فوا ما حد يعمر لي بي اي الا كان تو سامبلومون اي انفيريور ستريكتومون ان ا. اوكي يعني نقدر نديرها هنايا قبل من هادشي كامل. غنقول لهم مثلا اف ونقول ليه الا كان اي انفيريور ا ان ا ماشي ايسي. نديرها ايسي نكبر شويه هنا. يعني فاش غيبغي يزيد لي هادشي اف تي 1 هنايا غنقول ليه تو سامبلومون ايسي قبل من هاد الاف. يعني نورمالمون خصني ندير اي مي ماشي مشكل باسكو عاد ديالنا او يعني اي انفيريور ا ان ا و جي انفيريور ا ان 2. وبيان سور الطابلو راه فيه ان اليمون ان ا اليمون الطابلو دي 2 فيه ان 2 اليمون. دونك سي با لا بين مي بوسيبل نزيدوها ماشي مشكل. يعني دابا خدم لي البروغرام مي يقدروا يوقعوا لي مشاكل ما عرفتش. صاي نكتفيو هنا باش يعني ما نطولش الفيديو اكثر من هكا. اوكي كنتمنى نكون توفقت باش فهمتوا معايا ليكزارسيس. نحاول نزيد نهبط شويه تشوفوا بيان سور لا سويت ديال ليكزارسيس بشويه. اوكي اي بيان سور صاي. دونك هذا هو ليكزارسيس. دونك كنتمنى نكون توفقت باش فهمتوا معايا هاد ليكزارسيس اي بون كوراج.